أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم. कैसे पिछली आयत भी है। एक मिनट स्क्रीन ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم. ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم. ليقطع ليقطع قلقل करे ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم. ليقطع طرفا من الذين طا को मोटा करो ليقطع طرفا ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم. ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم. दोबारा पढ़िए. ليقطع طرفا من الذين ليقطع طرفا दोनों طا को मोटा करे ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم. ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. أو يكبتهم هم فينقلبوا خائبين. فينقلبوا خائبين. فينقلبوا خائبين. फयंक़लिबू इतना खींचने की जरूरत नहीं है, एक अलिफ के बराबर खींचेंगे. फयंक़लिबू खाइबीन. فينقلبوا خائبين. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. ليس لك ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. أو يعذبهم. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يتوب عليهم أو يعذبهم. जी. أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو أو يتوب يعذب ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون ولله ما في السماوات وما في الأرض ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم. والله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا أضعافا مضاعفة لا تأكلوا الربا لا تأكلوا الربا يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة. जी يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا أضعافا مضاعفة أضعافا مضاعفة. أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. فاتقوا الله لعلكم تفلحون दोबारा शुरू से पढ़िए. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. ليقطع ط- ليقطع ط- ليقطع طرفا من الذين كفروا लियक़ुत्तअ तरफ़न ता को दोनों ता को मोटा करे. ليقطع طرفا من الذين كفروا ليقطع ط- ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم
فينقلبوا خائبين فينقلبوا خائبين. فينقلبوا خائبين ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعاف أض- أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون